زي كرسي. شن جاب لجاب. انت عندك لباس ساي بعدين جريتي. انا ما بركة بتكلم الراجل معك، بجيب لك لباسي يتكلم معك، انا معك. بركة انت ما الراجل. بتكلم معك. حجيب لك سليمان كوكو ده. أسري. يا سليمان. ايوه، والله العظيم happy غايتو you got a problem man. انا دينك، شوف ارم ده بخلي زول You do بشوتين have a ذاته. problem. اسمع اسمع اسمع، انا طالع داير لكم تلموني ما الدامه دي القاعدة دي شنو دي؟ يا تفهم. ست الغرفة دي. ست الغرفة ألزم تحت ست الغرفة دي عمل لك شنو؟ حرام عليك تسيني. انا هحترمك عشان انت تجيب طرف حابي. انا ما هقول لك كلام شنو، الله يسامحك. ودار ست المكنة ذاتها. لكن ما ترفعوا ليه؟ ارفعوا عليه خلاص. تعال يا كوكو، سليمان تعال. ده عارف تتعلم، لانه الزول المفتح دايما بيستلم ست المقنة، لانه ده كله موسعات. المفتح دايما في بيجي بيستلم ست المقنة لانها ما بتحب ما مستعملة كثير. ست المقنة بتحب القروش بس ما بتكون مستعملة كثير، والله العظيم ده ست المستعملين المكنة ما كثير. بتتاكل هاي بعد ما بتتاكل ما ليه يا زول. بتتاكل. اللي باكل اللي بيكون داير ست المقنة ده الباشا ذاته، ده اللورد، بيكون مفتح، عنده نظر فوقه نظر الوداع. انت فوقه يا نظر. هابي بتنتظر علي. ست اسمع اسمع، المكنة انت دي فرصة. بتنتظر علي بالاشراف كده كده. شوف استنى. شوف في كم واحد مقدم تحت، اغتنم الفرصة وعندك ست استنى. المكنة استنى. تفضل. okay خلاص تمام، تفضل. اسمع، خالتكم جوليا دي انا الاولى بيها. الله. ما تعرفوا علي مالي عيبي شنو؟ انا جوليا دي. يا اخي ما تنزل، يا اخي نزل منه. نزلتوا ليه يا جماعة؟ انت يا جولي شوف انا حينزل. ساكن سؤال يا جماعة، الناس سليمان شوف. انت منه شنو؟ مرة الراي شوف اللي حينزلوا منه هسه، حيجيك الاسم فوق ورينا بعد ما احنا. اي والله يا العظيم. جوليا انا يا جوليا، الناس ديل، يا جوليا، الناس ديل زعلانين. معلش معلش معلش. عديل. هم انك هم انت هم عجبتيني. معلش، انسى الناس دي. عجباني اخر الغرفة دي داير جوليا دي بالحلال دايرة وبالحرام دايرة. ده هابي ده girlfriend بتاع شيخ ابوه، ما بيتكلم. هابي ده girlfriend بتاع شيخ اروى، لكن هاي يا جوليا يا جوليا يا جوليا، وحياتك لا اخذ تذكره طيران محل انت قاعد اجيك about that. علي الايمان عامل live جوليا دي قاعدة وين؟ والله امشيها بس تقول لي وريك ولا يا جوليا قدام الناس وريتي في هذه الولاية، وحياتك لو ما جيتك بالطيران تضحك علي about that. انت راجل. انت يا هابي، انت مشكلتك انت يا اخي، انت ناس جوليا دي انت ما بتقدر عليها والله جوليا دي انت تنزل قدامها تطير قبل ما تطلع. ما عندك كلام محترم، ما بتجي جنب جوليا دي انت لم نفسك. دقيقة، انا حبيتك واحترمتك، انت راجلي. انت انت قاعد راجلي. انت زول عويل ولا شنو يا زول؟ والله يعني انا حبيتك واحترمتك. اسمع، قصص بناتنا حب المرأة دي نزلت. والله قصص بناتنا دي عشان تقلع لباسك قدام واحد فيهم الا تكون شايل. اذا انت ما شايل، يلا يا جوليا قدام الناس دي اطلع يقول انا قاعد في الولاية الفلانية. لو انا ما جيت صورت فيديو من قدام مطار مدينتي انت اللي قاعدة فيها دي ضحكي فيني كل الناس دي. والله اجيكي شفتي ليك اقطع عشان تذكره تلقى زي هابي ده. هابي ده عنده بيضة واحدة يا اخي، زول عنده بيضة واحدة بيتكلم معايا انت يا هابي. يا اخي انا بيضة، انا سليمان ود النور يا دايما أنا بيضة واحدة. والله أنا جوليا عندي دي بيضة جوليا دي واحدة لو بانت بتتحرك. قدامك بيضة. عوير عوير عوير، ده قال بناتنا ديل اي بيقدر يندب قدامه. تخلي حنكك مع جوليا سهل. انت اسمع، انت كمان اكلت، اسمع، انت كمان اكلت ديل. ما تقرب جنبه، والله العظيم انت رايك شنو؟ تعرف القلب. رايك شنو تخرج؟ معاك البنت دي قاعدة تتكلم معاك، اسمع كلام البنت دي قاعدة تتكلم معاك. صغير البني، صغير البنت دي. قالت لك صغيرة ما اسمع تتكلم. كلامها، انت ما تستعجل، اسمع كلامها براك، انت ترد لها، اسمع كلام انت. تفضلي قولي. ماشي يا بنتي، انا عمك، المهم مهما قلت انا عمك. تفضل يا ولد، اسمع يا نيكت عروة، انت اسكت، انت نيكت عروة، انت اسكت. انت يا اخي انت عندك boyfriend يا اخي، انت عندك نياك، انت زول عندك نياك، انت اسمع، انت اسمع، انت نيكت مؤيد ما تتكلم معي. تتكلم معاك يا سليمان، كلامك كثير وقروشك سليمان، حبه. البنت خلي البنت قاعدة تتكلم معاك. قرش حبه. اسمع. اسمع، قرش اسمع حبه. البنت دي. والله انا قرشها داخل، اسمع، والله قريب الدولار داخلها في جنتك، دولار دولار يا لوطي. اسمع البنت، اسمع البنت، البنت قاعدة تتكلم معاك. الليلة شكلك شارب ازازتين. اسمعني، رايك شنو تخلي جوليا وتجيني انا؟ سلم عينك عينك. افتح ال mute يا نوبه. شير يا حبيبتي. نوبه افتح ال mute يا نوبه. يا شفت يا المستعربين ناس يا ناس حافية، يا شفت على العرب. ما تسمع كلامها انت، اسمع كلامها انت ورد لها. قلت لك رايك شنو تخلي جوليا؟ كلامك منطق برضه. تدعم لل mute يا افتح ال mute يا نوبه. عرف الفتاة فات. انا هسي رهف ده ودين لا لا وايمن يا لا ماما لا. جوليا. انا ما هسي لا ده ماما جوليا، ماما جوليا، ماما جوليا، هاي أنا موجودة. ماما جوليا، I believe you are in the United States, right? انت قاعد في امريكا صح؟ رهف تقدر تشيل انت برضو زي عرفة ولا انت ما تقدر؟ ايبو ايبو ايبو، استنى استنى يا ايبو، اسمع. مرة الراجل أنا هنا. حبيبتي ما عليكي، انا قاعد افتشك يا هو رافع، يا هو رافع. هاي هابي، الحمد قاعد لله. افتشك يا كيف أنت؟ حبيبتي. تمام والله. الأخبار رهب شنو؟ والله شفت اللباس الاحمر ده رهب كان غيرتيه والله ناس كلهم ما بعرفوكي عليك الله، ما تغيري عليك الله، ده كنت تموتي بو تقومي بو. ده حساب جديد عادي يعني. دي حتى لو جديد. حساب دراسي الشغاف انا بحب يعني في حاجات تغلف عليكم انت، حتى لو غيرتي جي خدي نفس الصورة، غير خدي نفس الصورة. حاضر. الشغاف انا بيجي بصفحته الثانية حتى لو اما الناس ما بتعرف بس الصورة دي، وانت برضو حاسه انا برضو ليه صوره الدمعة دي ما اقدر اطلعها، لانه والصورة دي لانه الناس بيكون حفظوك بنفس الحاجة دي. okay. انت اتفضل يا بسوق نوبه. بكابتن، انا بسوق معي مصايب يا شيخ هابي ندقوا فتة. رهف ده الا فتة. هذا رهف دي ما بتقدر على الله يا ايبو، اقسم بدين الله. لا لا رهف دي بقدر، لا سبعة بقدر، لا والله بقدر، لا هو بقدر يا رهف. تقدر انا ايه؟ استعلاء الجبال هو قالوا ده ثلاثة كرسي وقع، انا اقتنعت عادي وده بقدر يا رهف. ماله قال شنو؟ عشان كنت لا لا ماشية. خطر يا رهف، خطر عديل، بقدر لك ده بكتب قال انا بيديك قبل انك زمان. الكرسي اي والله بقدر لك. كرسي بثلاثة يا كرعين قال. يعني كسرت ثلاثة كرسي. يوريك شنو يا بتوريني رهف، كيف انا ما اقدر طيب؟ اشوف. لا يطلع بيدي لباس ده ما بيطلعوا بيد ولا بسنون. أبصلة ده بس لو ما عندك أبصلة قادر يطلع لباسك ده معناه انت ما والله شوف. واللباس بيطلع بشنو طيب؟ أبصلة شغله شنو؟ ما سامع عربي انت؟ والله يمكن صح فالناس كترت. كده ورينا ايبو بتعمل شنو يعني التفاصيل. انا بجيبه قريب كده بس لباس براه وبمرق يا مرق يا يندقش، يعني امامه خيارين بس. يا الشرط كمان. هاي. يا شيخ هابي أنا عايزة أسألك سؤال. تفضل. أحسن الفيكس ولا الفازلين؟ الفيكس ده ده فيكس. واي ما الشرموطه دي قال احسن الفيكس ولا احسن الفازلين؟ ده سؤال ده؟ لا أنا ما قلت أنت، يعني عامة كده أنا كده واي. اتفضل يا ايبو اركب البابور ده. ده يا اخي ده الجنيت يا ايبو، ده نغمات بتاع الجنيت. ده نغمات بتاع الجنيت بس ده انا خفت يا زول ماما جولي، انا خفت منه. راح والله راي كده دايرة في الدنيا دي ما في شو الزرات ده بخوف اي راي. أنا كان عملنا في ايفو انا وشيخ حبي من جبال حنسنا خلينا قاعد عملنا في الراجل ده وكنت اباكي حسي خلاص ثاني ما في ما في. تيرقام تعرف تيرقام؟ اشرح يا ايبو، يتكلم طوال يقول بعمل كده وبعمل كده وبعمل كده. أيوة تعرف فكرة أنا زول تيرقام يا جادة رهف؟ يعني هسه لو عجبتني ممكن أشيل اي سناب والله راح وخلاص. ما عندها مشكلة لو عجبتها وحياة الله تخش معاك الخاص. بعدين مطيعة يعني. عزيز. أمم. الترابيزة دي لفة شنو؟ ده بنوقف لك تعرف عمود كهرباء. أيوة، لكن عايزة أعرف الوضعية. ما الشغل ده ما يا هابي بوري ده من وين؟ والله انا ايوه انا استمتع يا اخي، انا حابب جابك مكان كويس والله، استمتعت علينا ايوه، انا استمتعت بكمان البنات. شوف لي حاجة تاني، شوف لي حاجة تاني. أنا رفعت قلم أبيض، الرهب ده أنا خفت استسلمت. لكن انت عديل. قلت لك البابور ده ما بتقدر عليه يا زلمة. الرهوفه دي ما بتقدر عليها. ايوه حسن والله العظيم. يا ايبو على فكرة أنا يعني بس من ورا، لأنه ما قاعدة أشتغل بيه قدام، لأنه ما لقيت الزول اللي بحبه. لكن لو أنت وريتني الوضعيات وحبيتها عادي بسلمك جملي. انت بتعرف وضعية الحمامة يا ايبو؟ كده تجي وداقش يعني شغل ده تدق يشد جوا هناك صح؟ بس دي اسمها وضعية الحمامة في العش. والله يبقى مسكين والله، انا كان.